السلام عليكم، لاباس؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وبصحه جيده. فيديو جديد وطاقة ايجابية جديدة وتاني مع الفلوس وجميع الفلوس. جبت لك طريقه باش غادي تجمعي الفلوس، طريقه جد فعاله، تبعتيها درتي بها غادي تجمع واحد القدر ديال الفلوس بطريقة او باخرى. غادي ندير معاك الطرق اللي كنعرف باش الا تبعتيهم ان شاء الله غادي تجمعي الفلوس. اول حاجة غادي تشدي ال salaire ديالك، كتعرف ال salaire ديالك شحال تيكون فيه ال salaire، يعني ال mandat، يعني شحال كتخلص، يعني شحال كتشد، شحال تيكون عندك ديال الفلوس وشحال خاصك تصرف ديال الاحتياجات. ما تنقولوش سميتو هذاك الثانويات، لا، كنقول غير الضروريات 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 اللي فيهم نخلصوا الكرا والماء والضوء والويفي، ولا عندك شي خلاص اخر تتخلصو، ما تجيب السلعة ديال الشهر، تجيب اللحم ديال الشهر اولا ديال 10 ايام اولا ديال 15 يوم، تجيب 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 داكشي على حسب التعامل ديالك مع ال mandat. انا غادي نتقاسم معاك اليوم هذا الفيديو هذا اللي غادي نتقاسم معاك فيه هو انك كيفاش تتعامل مع ال mandat ديالتك، وكيفاش الا بغيتي تداخر. انا ما كنقولكش التوفير بوحدو والادخار بوحدو، هذا نتفاهموا عليه. التوفير هو داكشي اللي كنوفرو من الخسران، من المصروف ديال النهار اولا ديال السيمانة، هذاك هو التوفير. اما الادخار هو اللي كنشدو، مثلا كنديرو قرعه، اولا مثلا كنمشيو نحطو في صندوق التوفير، او مثلا كنحطو في الصنيديقات ديالنا اللي كيكونوا عندنا في الدار. واي دار ضروري تكون عنده صنيديقه كيف ما كانت، يا اما هاد الصنيديقات هادو ديال الحديد، يا اما غير بواطه تاخذها من الكوزينة ديالك، كدير اي بواطه اللي تقدر ما تحليهاش، واخا تكون سهلة في الحلان ما تحليهاش حتى كتلحقي واحد القدر ديال الايام اولا ديال الفلوس. اولا كدير بحال هاد المنظمات هادو ديال باش تتنظمي داكشي اللي كتلوحي في الصنيديقه ديالك. هادي راني تقاسمتها معكم في واحد الفيديو في جد فاعل، شوفوا هنايا شحال لحت فيها، راه اللي لحتو كنضرب عليه، اللي لحتو كنضرب عليه. ان شاء الله نهار نكمل هادشي راه غادي نحلها معكم. اولا كدير القرعة وكتسنى النوبة ديالتك حتى كتلحقك. هذا هو اللي كنسميوه الادخار، ماشي التوفير. انا نرجع لكم ثاني ليها، تنقول لكم التوفير ماشي هو الادخار. بغيتي دير الادخار من التوفير، تقدر دير الادخار من التوفير، ماشي حتى من ال mandat ديالك. الا بغينا نديرو الادخار من ال mandat كيفاش غادي نديرو؟ يا اما كتدخل القرعة ب1000 درهم مثلا، كتدخل القرعة وكتسنى النوبة ديالك حتى كتلحقك وتشديها وكتمشي، ماشي تنقول تشديها كتمشي تخسريها، لا، كتمشي كتخزنيها اما في البنك رقم الحساب البنكي ديالك، او لا كان عندك صنيديقه في الدار، او لا التوفير. انا كندير التوفير، انا الزوج ديالي حنا عندنا التوفير، هذا راه ما كيتعطاش لاي واحد، كتمشي تجيبو من البريد. جاوني تعاليق عليه واش عليه الضريبة؟ لا، ما عليهش الضريبة، وما تجيك حتى ورقة للدار. هذا كتمشي تشديه عندك في يدك هكا، كتمشي تحطيه عندك واحد القدر ديال الفلوس ولو تكون غير 200 درهم، كتهز داك الفلوس الدفتر وكتمشي للبريد وكتعطيهم الدفتر وكتعطيهم الفلوس، وهما غادي يدخلوا لك هذوك الفلوس في الحساب اللي عندك في الدفتر. بغيتي تيري من الدفتر كتمشي كتدي الدفتر وتدي la carte nationale ديالك وكتمشي عندهم البريد، يعني كتدخل لهذاك المركز البريدي وكتعطيهم الدفتر، يعني كتمشي برجليك، ماشي بحال البنكه اللي كتكون عندك la carte bancaire، هذيك la carte اللي كتديرها في هذاك ال guichet، هذيك كتدسر بزاف. انا كنصحكم ديروا الدفتر البريد، اما هذاك ال guichet la carte guichet كتدسر بزاف، كتمشي كل مرة سير. هذه ساهله، كضرب على الكود طن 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 تيخرجوا لك الفلوس، ها انت نقصتي منهم. هذا هنا فين غادي كيكون الاختلاف بين البنكه وبين البريد، هو انك كدي الدفتر وكتمشي للمركز برجليك. يعني كتدخل. اما la compte bancaire غير هذاك ال guichet اللي على برا، كل مرة تيدسرك عاد تيبان ليك على عينيك، كتجبد la carte من بزطامك وكتمشي تيري، ولو تيري غير 100 درهم راك نقصتي من الادخار ديالك. حنا ما تنبغيوش نقصوا من الادخار، حنا كنبغيو نزيدوا في الادخار ديالنا. الادخار ديالنا هو هذا صندوق التوفير او لا القرعة او لا هذا. زيادة على اننا نبغيو نمشيو نتقداو، ضروري ورقة وستيلو، ضروري ورقة وستيلو. نديرو واحد الوريقه صغيرة ونديرو فيها كاع اللوازم ديالنا كامل اللي خاصنا في السلعة اللي غادي تكفينا في الشهر، كاع ديك السلعة اللي كتكفينا في الشهر كنكتبوها في واحد الوريقه وكنمشيو للهري. كنقول لكم انا دائما ما تمشيوش الاسواق الكبرى، سيروا للهري، ما تدخلش لشي محل اللي كتدخل برجليك وكتهز ديك السلة وكتمشي كتبدا تقدا من هنا من هنا من هنا، كتولي مشيتي على واحد القدر مثلا على 500 درهم ديال السلعة باش تجيبها لدارك. الضروريات تتولي جايب 1000 درهم زيادة على هذاك الشيء اللي كتبغي، اللي مخصوصة به في الكوزينة ديالك، مخصوصة به في الشهر ديالك، كتولي جايب اكثر من داكشي وجايب شي تفاهه ما غاديش ما محتاجهاش وما غاديش توقف عليها، وغير زدتيها هكاك اللي شافتها عينك. ومع دوك اللاصقات التجارية اللي كيديروا الاغراء، كيغريوك، هما اللي كيخليوك تاخذ هذيك الحاجة اللي ما عندك بها حتى مصلحة، ما عندك بها حتى فائدة في كوزينتك. لهذا كنقول لك سيري للهري وما تمشيش للاسواق الكبرى، سيري للهري تما منين تقداي وتما منين تجيبي السلعة ديالتك. عطي الوريقه لمول الهري هو يجيب لك كلشي ويجمع لك الحساب وتجيبي سليعتك كاملة لدارك. زيادة ما تمشيش، تنقولك تاني ما تمشيش للسوق اللي تيكون عندك دائما خارجه، دائما خارجه. خاصك غير قبطه النعناع كتمشي تدخل للسوق تتولي جيب، تتبان لك فلفله مقاده، تيبان لك بودنجال زوين، تيبان لك تتبان لك شي قرعه زوينة، كيبان لك البطاطا كبيرة تتقول هذه ديال الفريت، كتولي تتقدى وانت راه déjà عندك التقديه ديالتك في الكوزينة، عندك في ثلاجتك راه تقديتي وكتولي تاني تتقدى. انا هاد الاماكن ما كندورش بهم، مرة واحدة كنمشي نتقدى وكنجي بحالي. نهار تيخصني النعناع كنمشي لعند مول النعناع وتنخرج. خاصني مثلا مطيشه كنمشي مطيشه وتنخرج، تناخذ مطيشه وتنخرج، ما تنبقاش ندور ونشوف حتى تيبان ليا شي حاجة اللي ناخذها وانا ما واقفاش عليها. تاني حاجة، ما تمشيوش وما تتبعوش الاكلات اللي تتكون في الانستغرام، اللي كتكون في الفيسبوك، كتشوفيها كتعجبك تتنوضي تقلديها، تاخذ لك بزاف المصاريف من كوزينتك، بزاف ديال من التقديه اللي تقديت غادي تدي لك الشهر، وغير الضروريات تتولي كتلعبي في داكشي اللي شافت عينيك في الانستغرام وفي الفيسبوك وفي اليوتيوب وفي بزاف المواقع. كتبان لك وكتعجبك وتتنوضي تتبداي تقلدي فيهم، اولا كتشوف شي وحده شي مؤثرة انت متبعاها وكتشوفيها مشات لل restaurant كالت وفعلات وتركات وشربات، تتنوض تتقولي تانا نمشي ندير بحالها، وتانا نمشي لل restaurant، تانا نمشي للسناك، تانا نمشي لديك البلاصة وناكل ونشرب بحال فلانه، هي باش حسن مني. لا، هي راه مؤثرة، هي راه كدير داكشي على حسب الناس اللي كيتفرجوا فيها، زعما شوفوني اش ندير. انت لا ما ديريش هذاك الشيء، تبعيها وشوفي، ولكن ما ديريش هذاك الشيء اللي كديري هي. ما تمشيش تخسري فلوسك وانت تابعك الادخار وانت تابعك التوفير. خاصك توفري من المصروف ديالك باش تدخليه الادخار ديالك، ما تتبعيش هذاك الشيء. انا كنقول لكم اللي كاين، ما نخزن عليكم حتى حاجة، راكم بنياتي ووليداتي. داكشي اللي كنقول مع ولادي، حتى انا بناتي ملي تيعشقوا تيشوفوا شي حاجة، تيشوفوا شي مؤثرات، تقول لك شوف ماما، شوف هذه فين مشات كلت، شوف اش كلت. بلا ما نضحكوا على روسنا، راه حنا كنشوفوهم بزاف عريانات حفيانات وتيطلبوا، وفي الاخر تتشوفيها في ال restaurant جالسة كتاكل شي حاجة فوق الطاقة ديالتها. حنا ما نتبعوش هذيك التفاهة، ما نتبعوش هذاك الشيء، لان هي تدير فيديو باش تربح عليه. انا ما غاديش نتبعها، انا غادي نتبع اللي كينصحني واللي كيقول لي هديري وهديري، هو اللي غادي نتبع. وسمحوا لي واخا الفيديو غادي يجي طويل، معليش، غير تصنتوا ليا وتبعوا كلامي، راه انا في عوض امكم. كنعاود لكم داكشي اللي كنعاودو لوليداتي في داري في الطبلة ديال الماكلة ملي كنكونوا ناكلوا، راني كنبقى ننبه فيهم. حتى نتوما جيت درت لكم هذا الفيديو باش ننبهكم لانكم وليداتي. انا جالسة فوق الطبلة بحال راكم دايرين بيا وكتصنتوا ليا. هذا هو الفيديو اللي لحق معايا الفيديو حتى لهنا، ما ينسانيش بال like، بارطاجيو هادشي مع الناس، وليداتكم اللي باقيين يلاه في البداية، يلاه في المبتدئين، يلاه تزوجوا حاليا، يلاه غادي يتزوجوا، يلاه خدموا، يلاه ناويين يخدموا. كاينين وليدات خدامين وما كيعرفوش يدخروا لان والديهم ما تعرفوش يدخروا باش يتعلموا منهم. حنا دايرين هاد القناة، حنا دايرين هاد الفيديوهات غير باش نعلموا وليداتنا، راه تيتسماو حتى هما وليداتنا لانهم عندنا قرانهم في الدار. داكشي باش نعلموهم تنعطوهم هاد الفيديوهات هادو باش ناخذوا بيديهم ويديروا به. حتى الا كانوا والديهم ما كيعرفوش الادخار وما تعرفوش التوفير، يدخلوا لهاد الفيديوهات. هادو فلوس ديال القرعة، هادو فلوس القرعة. اللي ما كيعرفش القرعة وتيقول لك فلوس القرعة حرام، راه ما حرامش، هما راه غير فلوسك كتعطيهم تتسلفهم لواحد وتيردهم لك. راه تتكون دوره هكا، هذه هي دارت، هي القرعة تتكون دايرة، تيشدها واحد في الاول تدور، تيشدها الثاني الثالث. حيت انا كندير دائما ديال 12 شهر، دائما كتلحق النهار في 12 شهر، ماشي 12 في الشهر، الشهر 12 يعني بديناها في شهر واحد كتسالي في شهر 12. شهر 12 صافي كتولي اخر قرعه تيشد هذاك اللي باغي يجمع، اللي تيدير الادخار. وراني كنتقاسم معكم كلشي دوك الناس اللي كيديروا معايا الادخار، وكنوريكم شحال تيشدوا وشحال تيربحوا. تبعوا هذا الفيديو وديروا به، وان شاء الله يكون خير، وتكونوا نتوما كتجمعوا الادخار لدوير الزمان، لان الفلوس راهم تيديروا الطريق في البحر، وانهم تيحلوا لينا بيبان كانوا مسدودين، او لا كيسدوا لينا بيبان كانوا محلولين. الفلوس راهم زوينين، حبوهم باش يحبوكم، وتعاملوا معاهم مزيان، وما تكمشوهمش، خليوهم مسرحين بحال ما هكا. راني دائما انا صحاباتي عارفيني في هاد القضية هادي، ملي كيجيبوا لي فلوس قرعه تيقولوا نوال ما تتبغيهمش مكمشين، خصنا نديهم ليها مقادين بحال ما هكا. هذا هو الفيديو، ان شاء الله تستافدوا منه. شكرا لكم والى فيديو اخر.